صباح الخير البنات، الله يصبحكم بالخير، نهاركم مبروك مسعود. J'espère que vous allez bien, en bonne et parfaite santé. شوفوا، قلتوا لي ورينا شريتي من l'Andorre. J'ai pas acheté grand-chose, mais ما بغيتش نبخلكم باش من بعد تاني ما تقولوليش ما وريتيناش. Bon، باش نبدا بصوالح تاع الكوزينه، من بعد صوالح. شريت هادي البنات، هادي ça n'a rien à voir، l'aloe vera. باغي نبدل لها. شوفوا كي دايرة من داخل، راهي مزعزعه. غادي هادي نبدل لها le pot تاعها. Après شريت هاد les pâtes، هادو كاع راكم عارفينهم، les pâtes en couleur هادوك نبغيهم. شريت deux paquets. ها وينا نبغي الطن، نبغي هذا يجي شباب يتباع تما. في شريت وحده. هادو c'est les queues de، نسيت اسمهم، حي قارع. تشوفي نسيت. تبغوا هذا اللي راه مصور، voilà، c'est les queues تاوعه، les queues de langouste، voilà. هذا هادو تاني، voilà، c'est encore du thon. نبغي هادي، voilà، hop نوريكم هنايا، c'est les sardines à la tomate. شريت ثلاثة. شريت هذا، jamais كليته، c'est du thon بصح تاع la mousse. ها وينا غادي نسييه. J'ai acheté هذا pour la paella، ديما انا نشريها من تما، voilà، et ça coûte vraiment pas cher، وقيلا 2 اورو. شريت السكر تاع confiture باش je veux faire de la confiture، شريت زوج. Bien sûr شريت الملح. Après شريت هادي تاني، la coriandre مطحونه. ايه شريت هادي تاني نبغيها، القهوة حب. معايا كي تبغي تصوبي فنجان تقعدي به راسك تطحنيها. شريت هذا الزعتر. Là aussi حنا on est fan les sardines à la tomate. هنا à manger هذا. وشريت هذه الزريعه منقيه، انا نديرها في السلاطه، كندير السلاطه قبل حفنة ودريها هكا من فوق، تجي شابه، تجي بنينه. Après tout ce qui est entre guillemets زعما cosmétique، شريت هذا ال déo Sanex. شريت تاني ال gel douche Sanex. شريت هاد c'est un après-shampoing كريمه، شريت زوج هادو، شريتهم pour mes nièces. ها وين hop شريت، شوفوا Elseve الكبير 3.99 euros، on va dire 4 euros، mais صح شوفوا القرعة كي دايرة، قرعه كبيرة. شريت هذا دائما نجيبو من تما، crème douche. هذه فكرتني بايام زمان، Nivea. J'ai acheté un masque à l'argile, pâte d'argile verte. Et j'ai acheté un gel douche Axe. Voilà. Tout ce qui est. Eh, j'ai acheté un dentifrice. Ah oui. وريتكم كلشي. Après شريت هاد ال baskets pour faire du sport. Voilà. Puma simple, tu vois. Ah oui, non. Après شريت شوية حلوة. هادو كاع يتقرع فيك ناديه، غير ديري القلب. Voilà، هادي دائما نشريها للبلاد، الدراري راكم عارفين يدخلوا ويخرجوا. هادي هاينه حلوه، هادي c'est pour هادي. Après شريت هاد الزيتون، هاوينه، hop، معمر بالفلفله. هادي شريت غير وحده، زعما غير كاش نهار نديبريمي. Après البنات، نبغي هاد les bouteilles d'eau، هاوينه، كي enfin وين ما تخوى نعمرها ونديرها في فريجيدير. شريت زوج، هاوينه، voilà. ايوا هادي moi j'adore jus d'ananas. Voilà البنات، هذا هو الشيء اللي شريتو. ما مشيت الباسينه bien sûr. Voilà حباباتي، انايا قاسمت معاكم هاد، باش ما تقولوش بخلتنا، surtout سلمى قالت لي طاطا قسمنا المشتريات. Simple، وين ما نروح نجيب تفتيف كيما هكا، ça revient moins cher et puis y a plus de choix. Voilà حباباتي، شنو نقول لكم مع هاد الورود؟ نهاركم مبروك، نهاركم ان شاء الله يكون متفتح كيما هاد الوردات، ونبغيكم نموت عليكم. وسمحوا لي البارح ما درتش live، ما كنتش في الدار، mais اليوم ان شاء الله ندير لكم live. Gros bisous.